حتى قبل أن تعلن الحرب على أوكرانيا، بدأت الأسواق الروسية بتسجيل خسائر بمليارات الدولارات. وبعد أن احتدمت المعارك وفرضت العقوبات، وخلال أيام فقط ارتفعت تكلفة الحرب بشكل جنوني. تكلفة الحرب ستكون باهظة، كلمات قالها الرئيس الأمريكي جو بايدن لبوتين حتى يردعه من بدء الحرب، وكان يقصد ما يقوله. لكن بوتين يصر على موقفه ويأمر قواته بالتوجه نحو الحدود وبدء غزو على كافة الجبهات بمشاركة مئات الآلاف من الجنود. هنا يجب أن يفكر بوتين بمصدر يعوضه عن هذه الخسائر، وهو أمر لا يمكن أن يغفل عنه. فبعد حرب منهكة لا بد من تعويضات مالية، وهذه حقيقة ما يتواجد في أوكرانيا. ولعل ما تملكه أوكرانيا من ثروات باطنية كان من بين الأسباب خلف هذه الحرب الوحشية. فالاقتصاد الأوكراني يعتبر لاعبا عالميا مهما وأكثر مما قد يتخيله البعض، ويؤكد قيمته بوضوح شديد غزو بوتين لأوكرانيا، خاصة أنها تتربع على عرش الصدارة في أوروبا من حيث الاحتياطيات المؤكدة القابلة للاسترداد من خامات اليورانيوم. على مدى العقود الثلاثة الماضية فتحت مئات الشركات الأجنبية متاجر في جميع أنحاء أوكرانيا، وكان أكبر المستثمرين هم شركات السيارات الألمانية. ومع الوقت أصبحت أوكرانيا جزءا مهما من سلسلة توريد مكونات السيارات في الاتحاد الأوروبي. في مدينتي كييف وليفيف يعمل أكثر من 100,000 شخص في تعهد العمليات التجارية لشركات التكنولوجيا الكبرى في العالم مثل فيسبوك. وبسبب الإمكانات الوافرة التي تملكها البلاد أصبحت وجهة رائدة لبنك الاستثمار الأوروبي وأكبر متلق للاستثمار من البنك. وسرعان ما انعكست قيمة الاقتصاد الأوكراني في رد فعل سوق الأوراق المالية مع بدء الغزو الروسي، حيث تراجعت وول ستريت في ذلك اليوم مع انخفاض مؤشر داو جونز الصناعي بأكثر من 800 نقطة، وقفز سعر النفط إلى أعلى مستوى منذ 7 سنوات. وهذا طبيعي أن يحدث لبلاد كانت تشكل الجزء الرئيسي من اقتصاد الاتحاد السوفيتي، حتى سميت بالسلة الغذائية للاتحاد السوفيتي سابقا والسلة الغذائية للعالم حاليا. الموارد الطبيعية الأوكرانية. لدى أوكرانيا مجموعة متنوعة من الموارد الطبيعية، بدءا من موارد الطاقة إلى الخامات المعدنية والخامات غير المعدنية. تمتلك أوكرانيا 7 أكبر احتياطي فحم في العالم، وثاني أكبر احتياطي فحم في أوروبا بحوالي 34 مليار طن. يمكن أن يلبي احتياطيها الطلب على الطاقة والصناعة في أوكرانيا على مدى 500 عام قادمة. تقع احتياطيات الفحم الرئيسية في البلاد في حوض دونباس وحوض ليفيف. تنتج هذه الاحتياطات حوالي 100 مليون طن من الفحم سنويا. كما تمتلك أوكرانيا أكثر من 1,100 مليون متر مكعب من احتياطيات الغاز الطبيعي، كما يقدر أنها تحتوي على أكثر من 135 مليون طن من النفط و3 مليارات و700 مليون طن من احتياطيات النفط الصخري. وانتقالا إلى الحديد، تمتلك أوكرانيا برفقة كل من أستراليا وروسيا أكبر نسبة من رواسب خام الحديد في العالم، حيث تمتلك أوكرانيا وحدها ما يقدر بنحو 27 مليار طن من احتياطيات خام الحديد، وتحتل المرتبة السادسة في إنتاج خام الحديد العالمي، كما أنها من بين أكبر 10 منتجين لخام المنغنيز في العالم، ولديها أكبر احتياطي لخام المنغنيز في أوروبا. تقع الاحتياطيات الرئيسية في الجزء الجنوبي من أوكرانيا، حيث يحتوي حوض نيكوبول على حوالي ثلث الاحتياطيات المكتشفة في البلاد، بينما يمتلك حقل فيليكو توكوماكسكوي 66% من الاحتياطيات المكتشفة. وبالنسبة للتيتانيوم، تمتلك أوكرانيا أكبر احتياطي في أوروبا. أما الثروة الأهم التي تملكها البلاد هي اليورانيوم، حيث لدى أوكرانيا أكبر رواسب لليورانيوم في أوروبا، وتشكل 1/8% من رواسب اليورانيوم في العالم، كما أنها تحتل المركز الثاني في أوروبا من حيث احتياطيات خام الزئبق.
الصناعة والزراعة. يعتبر التصنيع من أهم القطاعات في الاقتصاد الأوكراني من حيث الإنتاجية والإيرادات المكتسبة، ومن أهم هذه الصناعات هي المعادن الحديدية، لذلك فهي أكبر منتجي الصلب في العالم، ويتم إنتاج الحديد والفولاذ وأنابيب الصلب بشكل أساسي في حوض دونيتس، وهو القلب الصناعي للبلاد. تنتج الصناعات الثقيلة في البلاد الشاحنات والسيارات وقاطرات السكك الحديدية وعربات الشحن والسفن البحرية، وتنتج العشرات من المصانع الموجودة بشكل رئيسي في خاركييف وأوديسا وليفيف مجموعة واسعة من المعدات الزراعية. هذه المصانع نفسها قامت خلال الحقبة السوفيتية بتجميع الصواريخ وبناء السفن البحرية بما في ذلك حاملات الطائرات. وتتركز صناعة المعدات الكيميائية بشكل أساسي في كييف وسومي وفاستيف، وكانت تمثل ثلث الإنتاج السوفيتي السابق. تشمل الصناعة الكيميائية فحم الكوك والأسمدة المعدنية وحمض الكبريتيك والألياف الاصطناعية ومبيدات الحشرات. ومن المنتجات الرئيسية للصناعات الخفيفة هناك المنسوجات والملابس الجاهزة والأحذية، كما يتم إنتاج سلع استهلاكية مثل أجهزة التلفزيون والثلاجات والغسالات. وتعد أوكرانيا من الدول التي تنتج محاصيل زراعية كثيرة، وذلك لخصوبة تربتها ومناخها المناسب للمحاصيل الزراعية، حيث تحتل المركز الأول على مستوى أوروبا من حيث مساحة الأراضي الصالحة للزراعة، والمركز الثالث في العالم من حيث مساحة التربة السوداء. ومن أكبر 3 صادرات من المنتجات الزراعية هناك الحبوب والقمح والذرة، لذلك فهي الأولى عالمياً في صادرات عباد الشمس وزيت عباد الشمس، وثالث أكبر منتج للبطاطا في العالم، والخامسة عالمياً في صادرات القمح. تشمل الأطعمة المصنعة الأخرى اللحوم والحبوب والفواكه ومنتجات الألبان. وبحسب نتائج عام 2018 بلغت قيمة الصادرات الزراعية 24 ملياراً و300 مليون دولار. كما توجد أيضاً صناعات معالجة الأسماك المحلية في المدن الساحلية. مع كل هذه الثروات التي تمتلكها أوكرانيا، هل ما زلت تعتقد أن السبب الوحيد للغزو الروسي هو حماية الحدود؟ أم أن هناك مآرب اقتصادية مخفية؟ أخبرنا رأيك بالتعليقات.